شو بك؟ ما عم تشوف البدايع اللي عم بتصير على الهوا؟ هول كل احد عم وزعوا ظروفي. يا كل احد عم بيصير تخبيص بالنقل المباشر. شوف شوف. انا الاحد بكون نايم. باي شوف شو صار، شوف. يا دي يا راحوا البطاريات. ولي عليك ولي على حظك، انت وعلى الهوا راحوا البطاريات. لوين راحوا؟ راح بسرعة بسرعة. يعني كانوا البطاريات هون شوي، راحوا البطاريات. ركض، ما تتركيهم لحالهم، انتبه. هول الاولاد بركي قطعوا الطريق تخبصهم سيارة. طب ما معك غيرون؟ شوفي بالجزدان. راحوا البطاريات، راحوا البطاريات تبع الميكرو، وراحوا البطاريات تبع الميكرو. هو ليش في شيء تاني بيركب فيه بطاريات غير الميكرو؟ حتى عم نوضح انه راح الميكرو، راح البطارية تبع الميكرو. ربحوا وقت، ربحوا وقت please. يعني عندها اهل. ربحوا وقت، لعبوا دفاع يعني، سكروا المنطقة. اي وقت؟ هيدا الفان اللي قطع من وراك السلاميلي وصل على أشرفية وانتم بعد ما لقيتوا البطاريات. راحوا البطاريات. يا وقعت البطاريات اليوم. انت شو بطاريتك ابو الشاد؟ انا على الطاقة الشمسية عدولة. على الطاقة الشمسية. هي طاقة شمسية. انت بطاريات ما بتقوم فيك اصلا. ايه ولا انت بدك كابل direct من فاطمة جول. وين كلك لانه اسم الله قد ما عرفت كيف؟ بدك صحن قد اي الاستوديو. بدك شركة كهرباء لك. لا اما زميلتنا منى صليبه فبعتقد كان في مؤامرة كونية عليها. ايه هي عم تغطي الانتخابات بالجنوب، بتحس في مؤامرة. خلينا نشوف. كون نحن هلا بانتظار دخول الرئيس فؤاد سنيورة للإدلاء بصوته، فخوفا من وصول الرئيس سنيورة ونحن نبث المقابلة، سنبث هذه المقابلة، سنبث هذه المقابلة. أما بالنسبة أما بالنسبة لنتائج، أما بالنسبة لنتائج مطول هون؟ عم تلعبني لقيطة. أنا عم بمثل. شو أنا أبو الشاد؟ شفت شو مزعجة؟ عم تعمل وهو جاي عم بيجزر بقى قدام الكاميرا. سعيد. لا اسم الله عليه يعني ملان. ومؤخرة نيو تي في عم تتكلم. دي يا راحوا البطاريات. وقعت البطاريات. خليكي محلك، أنا رايح أجيب لك بطاريات. فوت break. Break أبو الشاد.